عسلامة عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. شنو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي، وان شاء الله تكونوا في احسن احوالكم وانتم تتفرجوا في فيديو اليوم. رجعت لكم voilà فيديو جديد. حاولت اني ما نبطاش عليكم. Donc فيديو اليوم في دارنا، واول حاجة حبيت نوريها لكم اللي هي ال ring light هذه اللي خذيتها، واخيرا وليس اخيرا خذيت ring light باش نولي نصور بها وكل، خاطر ما كانتش عندي ring light وكنت نعمل support هكا صغرون، وحق مقلقني شوية في التصوير، surtout لي ما يركحش في البلايص الكل معناها، وكان لازم يكون عندي ring light باش نجم نكمل معاكم في les vidéos. Donc حبيت نوريكم مشترياتي لليوم والجديد في قناتي، surtout جديد خاطر باش يعاوني برشا برشا معناها في التصوير وكل. كما تعرفوا l'efficacité نتاع les ring light في التصوير ويساعدوك على الاخر وكل. Et voilà، لهنا يعني قعدت نحل فيها وركبتها حاسيلو بعد جهد جهيد. لما حالة هي لحظة تركب وكل، ما هيش حاجة كبيرة، juste ما vis بقيت برشا نركح فيه وكل. حسيلو هذه مشترياتي جديدة وهذه اضافتي جديدة للقناة. ان شاء الله بيها نجم نصور لكم فيديوهات مزيانة. وكما ريتو حسيلو هذه من بعد ما ركحتها الكل وحبيت نجرب الضوء متاعها. نتصور مانيش نستحقوا برشا الضوء، surtout كي تصور معناها في الدار وكل، ماكش تبقى تدور وانتي حطها في prise، كاو juste support وكاو معناها. Voilà، من بعد ما ركحت ال ring light متاعي قلت يلا علاش لا ما نتشجعش بيها ونعمل معكم روتين الاول مرة في دارنا، بحكم باش نعدي الجمعة الكل في دارنا. Donc يا نبط عليكم باش نرجع لداري ونصور، والا قلت علاش لا ما نستغلش الفرصة ونصور لكم دارنا ونعمل معكم روتين تنظيف في الدار. ونتصور هذه اول مرة باش نصور معكم معناها في دارنا، و surtout باش نصور معكم روتينات كيف من هكا. كما ريتو هذه الصاله صارنا فيها في الليل، بقات مفرعسه شوية، ثم شوية قلوب هكا بقينا نسهر وحاسيل وكل. يلا قلت علاش لا ما نتشجعش ونصور باش ننظمها معاكم ونعمل لكم جولة في دارنا، وان شاء الله يعجبكم الفيديو bien sûr، وان شاء الله ينال استحسانكم. وما تنسوش تخلوا تعاليقكم المزيانه وتعطوني رايكم في ذوق دارنا وذوق خواتي وكل. وكاو حاسيلو لهنا من بعد نفضت، juste نفضت les jetés الكل من فوق، نحيت منهم كان فيهم حاجات ورجعت les coussins كيف من هكاكا. كاو ما عملتش حاجة كبيرة معناها، juste تنظيف خفيفة وكاو. حبيت نعمل بكم بعد جولة في الدار الكل وكاو. حاسيلو بقيت نسوي في les jetés، كما تعرفوا يدي في ساعة يتفرعسوا في ساعة يدخلوا بعضهم، donc حاولت اني ننظمهم ونسويهم. كان فما حاجة مش غبرة، كان فما حاجة معناها فصت فوقها وكل نحاها. Voilà، لهنا من بعد ما مسحت الصالة كلها ونظمتها، نحيت ال tapis كيما ريتو، فرحتها bien sûr، وتعديت باش نعملها مسحة هكا على الخفيف هكاكا باش تبقى لنا الدار نظيفة والكل. ولهنا جيت لهيك طواول حبيت نمسحهم، donc خديت l'Ajax و papier ومسحتهم بالباهي، ما خليت فيهم حتى trace. وبعدين باش نهز نرجعهم نحطهم في الصالة le temps اللي كملت نظمت الوسطية والكل ومسحتها. وتوا من بعد كملت الصالة ونظمتها والكل، جيت للوسطية وبيت الفطور حسيلو كيما ريتو، ما فماش حاجة في الدار ما حطوهاش فوق في بيت الفطور معناها الكل. كا وليت نحيت الزايد الكل، هزيتو الكوجينة والباقي خليته، وخديت l'Ajax كيما ريتو باش نمسح بها الطاولة الكل بالباهي. Voilà، هذه روتيني حسيلو روتين يومي عادي في دارنا. وكيما ريتو، مسحتها الكل، نظمتها، نحيت الغبرة متاع من بعد باش نحي الغبرة من الكراسي كان فما حاجة وكل، وهكا تكون بيت الفطور نظيفة. وباش نتعدى كالعادة نفرحها ونمسحها. ولهنا كيما ريتو حسيلو هاني قاعدة نفرح في الدار الكل، وهاكم شفتوا الشميسة ما حلاها داخل الدار. حسيلو طقس اليوم مزيان، يتسمى بالحق باهي باهي par rapport نهار اللي فات اللي قبله. حسيلو استغليت الطقس اكثر حاجة، قلت طيب مادام طقس مزيان خليني نتشجع بيكم ونشجع بالطقس ونعمل فيديو هكا مزيان يحفزكم bien sûr في التنظيف معايا، وهاوين نبدل لكم البلاصة معناها اللي نصور فيها وكل. وكاهو حسيلو هاوينو روتيني هذا كما شفتوه. ان شاء الله يعجبكم bien sûr، واذا كان اعجبكم الفيديو، اذا كان وصلتوا لهنا ما تنسوش bien sûr باش تدعموني وتعملوا كومنتات مزيانه كيما مستانسين تعملوا فيهم. بالحق ياسر ياسر يفرحوا فيا الكومنتات اللي تبعثوا لي فيهم، بالحق والله نشكركم برشا برشا على كومنتاتكم المزيانه. وكما ريتو هاني قاعدة نحاول ما نغيبش عليكم. بالنسبة لي كي نمشي لدار نبقى بالجمعة ولا حتى اكثر معناها الكل، خاطر راجلي يخدم بعيد، donc باش نبقاه وحدي في داري يعني نجي نقعد لهنا في دارنا وكل. هذاك علاش قلت باش نبطى عليكم، لو كان ما هبطش، لو كان استنيت باش نروح لدارنا باش نبطى عليكم برشا، باش نهبط لكم فيديو. قلت يلا علاش لا ما نشجعش ونعمل بكم جولة في دارنا وتشوفوا الجديد وكها. حسيلو لهنا هاويني قعدت نمسح فيها الدار وكل. حسيلو هز من نرد من غادي هيك. ولهنا واخيرا كملت مسحت الدار كلها وجيت باش نفرشها، من بعد باش نعمل بكم جولة مزيانه مزيانه في الدار، ان شاء الله تعجبكم. وما تنسوش كما قلت لكم تعطوني رايكم في les commentaires. Voilà، جيت فرشت لهنا tapis حاسيلو كيما ريتو tapis خفيفه، معناها ماهيش هذه نتاع كل يوم، فهمتوا؟ Déjà عندهم زربيه مزيانه وكل، ما حبيتش نفرشها، قلت مادامنا احنا هنا وصغار وطيف فرعسوها، خلي tapis هذيك وكهو. وسكرت لهنا الشباك كما ريتو حاسيلو باش نكمل نسكر الدار الكل bien sûr. ريتو محلاه هاك الاحساس وقت اللي تكمل تنظف وتسكر الدنيا وتعمل هكا ركشتك، vraiment احلى احساس والله. هكا هو نظمت سويت ال rideau حاسيلو باللي نجمت، خاطر هو جاي تحت الصالة بالضبط، هي تجبدها بالبي حاسيلو ما يجيش مستوي، فهمتو؟ ديما يجي فيها كتفرعيسة. Voilà، رجعت طول لبلاصتها وكما ريتو هاوي يتبع فيا، ومن بعد ولت تعاون فيا بنتي وكل. ناوية قلت لها تراهي سوي معايا tapis، فرعستها حاسيلو. كاو رجعت الطواول باش نحطك ال décoration المزيانة. ولهنا حبيت نعمل ديكور بسيط راهو حسيت جبتك الكتاب وعملت مبخرة وجبت سبحة حسيل وحطيتها. وهنا حسيت ال vase جاي فارغ، البلاصة جات فارغة كل، donc خديت هذه وحطيت تحتها. هاوي نعطيها منظر مزيان. وهذه الصالة من بعد ما عملت لها شوية لمسات حسيلو، ان شاء الله يدوموا bien sûr اللمسات، خاطر كيما تعرفوا معناها قلت لكم بنتي ما تخلي حتى شيء، donc راهو c'est juste une décoration وقتي وكها. حسيلو خديت ال plante هذه حبيت نزين بها ال coin هذاك مع السخان حسيلو بحذاه، وحليت السخان باش يدخل شوية دفاء للدار. كما تعرفوا بعد واحد ما يمسح وينظف وتبدا الدار محلولة، وقت اللي سكروها تبرد، donc حليت السخان باش تسخن هيك الدار شوية. وجيت لهنا les niches هذم مسحتهم bien sûr من الغبرة، وحطيت فيهم الحاجات تاع الديكور نتاعهم. Voilà هذاك بلونتات حسيلو ماما عامله جو على les plantes، وين تلقى plante هكا مزيانه صغيرة كبيرة ويني قاعدة تاخذ. Voilà هذه اللمسات البسيطة اللي عملتها في الصالون. كيما ريتو هذوما les bougies porte-bougies باش نحطهم في ال coin هذاك. وكاهو هذه نخليكم مع بقية الفيديو شوفوا ال décoration كيفاش جات. كملت سكرت الباب وركحت ال rideau كالعادة، وجيت لهنا حطيت tapis بحذا المراية هكا، وهذيك ال plante المزيانة حسيلو هاني محلية ال coin بالحق ياسر ياسر مزيان. وما تصوروش قداش المراية هكا تعطي روح للدار مش عادي والله. وهذه résultat final normalement تاع الدار تاع بعد تنظيفات حاسيلو. هذه دارنا، وهذه الصالون كيفاش جت، وهذه les niches حاسيلو كيفاش زينتهم، وهذه انا bien sûr. كاو من بعد التعب هذيك الكل باش نعمل ركشتي وباش نعمل قهوة ونركش على رويحتي. وهذيك هو الفيديو متاعي لليوم حاسيلو. ان شاء الله يكون يعجبكم، وان شاء الله تكونوا وصلتوا لهنا باش كملتوا تفرجتوا في ال résultat المزيانه هذه. وحبيباتي كما عودتوني بمساجاتكم المزيانه، ما تنسوش تبعثوا لي المساجات وهيك الكومنتات المزيانه اللي تفرحني برشا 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 وتحفزني باش نزيد نهبط لكم فيديوهات مزيانه كيفكم. والبنة هذه ما تم كان مع رشة air fraîche حسيل، وحبيت نعمل تبخير الحق يا اخي ما لقيتش بخور. كوليت عملت air fraîche حسيل وعطرت الدار كلها وجت مزيانة منظر وريحة. voilà هذه normalement résultat final نتاع الدار، وان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله تكون نالت استحسانكم. bien sûr الفيديو نتاعي لهنا وفاه. ما تنسوش كالعادة تصلوا على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.